اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم اكشف عنا البلاء والوباء يا دافع البلاء والوباء ادفع البلاء والوباء عنا وعن مواشينا إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت القوي ونحن ضعفاء ونحن ضعفاء ونحن ضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء ونحن الفقراء إليك ونحن الفقراء إليك يا مالك الملك يا مالك الملك يا كاشف الغم يا دافع البلاء يا فاطر السماوات والأرض لك الحمد أنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم يا فالق الحب والنوى وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير أنت ربنا ونحن عبادك أنت ربنا ونحن فقراء إليك. ارحم على أحوالنا ارحم على أحوالنا لا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم يا أكرم الأكرمين اللهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم عفو كريم عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا. عفوك يا رحمن عفوك يا غفار عفوك يا ستار عفوك يا رحمن يا رحيم عفوك يا غفار عفوك يا غفور إنك أنت أرحم الراحمين.
جهدنا وجهادنا وتقبل قيامنا وتقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا وتقبل دعاءنا وتقبل أعمالنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وزين أخلاقنا بالقرآن العظيم. اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أعذنا من النار. اللهم فرج هم المهموم ونفس كرب